السلام عليكم، السلام عليكم ناس اليوتيوب، كي راكم؟ دري كاميرا شوية هكذا باش تبان. J'espère راكم bien، راكم انتيك. هذه فيديو خفيفه، هذه لخونا ويوي 30. يا خويا ويوي، الناس تهضر على الحركة او تهضر على لاباس بيها، تهضر على السراقين. La plupart اللي راهم يهضر عليهم الانسان هذايا حركة، c'est normal. قال ما يقدرش يخدم، مكاش خدمة، نفهمو. بصح هادي تاع تبيع واحد والاخر، هادي حاجة باينة خو، فهمني. انا كان يمدوا لي 250 الف، 250 pound في السمانة، نحبس خدمة اخو، تا غنبيع فيهم هذا. بصح ما تفهم والو خو. مرة يقول لك الحزب الليبر باللي راهو حزب الليبر يقول لك هذا حزب اللي بعث الجيش الفلسطيني لافغانستان والعراق وقتل كذا ودار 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 ودار. Okay، انا معاك، d'accord، راك في بريطانيا هضر، و d'un côté تروح تبيع خاوتك يا 19 ولا نعطي la preuve. Donc تصور هذوك la preuve كنت تبيع في خاوتك على جال من؟ على جال رب هذا ال parti، هذا l'association تاع الخرا. ولا نسيت؟ ما راحش déposit plainte بخاوتك. تسمى انت ماشي حركي، انت حركي moderne، انت حركي intelligent، انت intelligent تا ولا spy ولا ما بيش، mais ben intelligent انت تاع déposer plainte بخاوتك. Est-ce que قلتها في la vidéo tu as déposé plainte بخاوتك ولا ما قلتهاش؟ Répondez لنا باش نعرفو انا تاني، نشوفو est-ce que صح صالح قواد، شوفوا صح est-ce que دكتور سكوما قواد، شوفوا هذايا اللي ناصر UK est-ce que قواد، ونشوفوك انت est-ce que قواد ولا ماشي قواد. انا دكتور هذا اسمه زكم اللي تهضروا عليه وناصر وهذا ما نعرفهم صح، باش تفهموا ماشي صحابي ما نعرفهم. صح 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 صح. ناصر عرفته في ضربه تاع منيب، و دكتور زكم كنت نشوفه temps en temps في فانسبيري بارك، فهمني. بصح ما عنديش les preuves عليهم. بصح انت راك تبوسي الانسان بتقول لهم بلي هذوك سراقين وهذوك حركة وهذوك، وانت وشنو؟ تروح تبيع بخاوتك، ما شنو؟ Déposit plainte ولا ما dépositش؟ Répondez لي، répondez لي en vidéo normal، خاش عندي الفيديو مسجلها، يقول انت tu as déposé plainte بهم، وعندي البرية اللي بعثتها لهم. Déposit plainte في الحكومة وقلت لهم بلي هذو يلموا دراهم ارهابيين، وقلت هادو يديروا يديروا. يا طحان انت ماشي كنت معاهم في نهار تلم في الدراهم في ضربه تاع موني ولا ما كنتش؟ خي انت ال premier، انا كي لحقت لقيتك تما ما شفيتش عليك même pas، parce que ما هضرتش معاك، parce que كنت حالتك واحد طلاب. انا عم بالي واحد طلاب راهو جايز ولا جا كشمي من مدولو شوية دراهم ولا هضرت عليها ولا ما هضرتش؟ هضرت بلي كنت بلي بيعتهم. الناس ياما هربوا منك يا قسامك، راهم كرهوك كرهوك. احكم المخدة هكذايا وهضر مع المخدة، هذه المخدة ديرها شغل حشيشة ولا ديرها مع بالي شناهي حشيشة. واش رايك في السياسة في بوتفليقة؟ واش رايك في هذه بعد دور؟ هنا رقم 19 يهضر معاك. يا خويا انا مش متوافق معاك، بعد دورها هكذايا. حشيشة واش قلت؟ مالا فيها تحت voter ما عادش voter، انت نرب خلاص العباد. واش بيك؟ لقيت l'opportunité هذا تاع انسان هذا وي هذايا، لقيت l'opportunité باش تستغلو. Oui يا خو هاي ليك واش قلتها الناس من قبل وما امنونيش، حتى كي طفرت فيهم وبعد ندمو. كاين اللي يغلق ال compte تاعو، كاين démarra، فاهمني. شحال ندير لك فيديو معاه، ندير لك فيديو في سكام، ندير معاهم فيديو ويهضروا هما. خلي الناس. هذا الرب تاعي شحال عندك ما باش قلت لي 5 سنين ولا 10 سنين ولا دير الخطة باش دير association. دير با association، روح ديرها ديرها، دير association، الله يسهل عليك. واش درت؟ صالح هضر على الحراقه، هضرت على الحراقه. صالح هضر على المحبسيه، هضرت على المحبسيه. صلاح هضر ما على باليش شناهي des sujets، ما على باليش، خرج sujet. دوك صلاح يدير لك فيلم تاع فيلم X، على بالي تبعو دير له فيلم X normal. صلاح راني مسلم عليك، ها دير له فيلم X normal. لو كان صالح يدير دوكا فيلم X ينحي يحشم هكذا يولي ما وجهه مطلص كيما شي عباد، يدير فيها فيلم X، يدير فيلم X normal عادي خو، وانت تبعو دير فيلم X normal. بصح باش دير association ما يديرش association، خاص واحد ما يتبع فيك في l'association. OK، وجماعة نقول لكم جماعة سكايب والنفاق وهذوك ريحوا tranquille، OK، parce que j'ai vu بلي انسان دار لي un commentaire في واحد la page وقال لي ليدو خسارة عليك انت مسلم وخلينا من الفتنة. اسمع، ياك تقول على الفتنة ومسلم وكذا، فهمني، ما نسطل، ما نضرب زطلة، ما نشرب شراب، ما نقطع في الناس. OK، كي نحب نقول لك طاي طاي نقول لك طاي طاي. على هذيك اللي هربتو ماماني مولات الدار من سكايب، كان تقصر normal، انا بالخضر و respect وكلش، هربتوها، هضرتو فيها وشفتو فيها، وماماني شفتو كيف عامله، شفتو وجهها. ما تخلوناش اللي في البر ما يخرج الغراف. OK، انا كاهنه ما طلقتوهاش، طيحت لكم وخرجت normal، استعرب بيك فحله direct، خرجت لكم طاي طاي. انت لاك تقول لي اللي دو احشم وخلينا من الفتنة وانت t'es algérien ومسلم وكذا، y a pas une semaine تحب نجبد هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. هضرت لك في سكايب، قلت لك ما نزيدش نجمعك معاك في سكايب لو كان زيد تهضر لي على المدامات تاع اليوتيوب، المدامات des femmes، femmes respectueuses، femmes respectueuses، ما تهضرليش عليهم. نهضروا على sujet، قلت لك انا رانا on est entre hommes، نهضروا في sujet تاع الرجال، ما هضرناش على فلانه ولا فلانه. انت تمتم تنقز تهضر على المدامات، قلتها بهمك، قلتها بروحك خويا، فاهمني؟ ومرحبا بك any time، فهمني، ارواح مرحبا بك، الباب راهم مفتوحين، فهمت؟ لازم بكري قالك تخلط روحك مع النخاله ما ينقبوك الدجاج. انا خلطت روحي مع الزطله حتى وليت ندوي وحدي. OK، نتوما لكم دينكم وانا دينا الدين تاعنا، نتوما لكم بلادكم وحنا عندنا بلادنا، فهمني؟ donc de préférence ريح tranquille يا وليد الناس، و calmer روحك وخليك من النميمة والنفاق والفتنة، فهمني؟ calm down، ريح tranquille خويا. وانا مانيش كنزة، فهمني، تعمر لي راسي ولا هذيك انا بات تهبلني وتقول نهبلك، والله ما دير والو حاجة يا خالي. هذه باش نتفاهموا، انا ننساك، انا نطفيك ننساك normal خو، انا باليش بيك شنو عم نقول لك. المهم revenons 19 هذا oui تهلا خو، فهمني، تهلا في روحك و faut faire attention يا خو، parce que شي عباد هادو ما يلقاوش des sujets، يبقاو يحبوا يديروا des sujets ونديروا association ونديروا، هي ما كان والو، ni association لا يديك لا يجيبك هو association تجيبك وذراعك. هاي السلام عليكم وبلا مزعاف، الله يفرقنا بلا ذنوب، يعطونا على حسب القلوب. وكما.